في فيديو اليوم تقييم اليوتيوبر العراقي. السلام عليكم شباب، اليوم في هذا الفيديو تقييم اليوتيوبر العراقي، يعني نقيم اليوتيوبر العراقي. شباب تابعونا الفيديو للنهاية، وللأسف فوتو ما راح اطلعه، يعني شلون لعبها، فراح خلف الكواليس مثل ما نزلنا المارد الازرق اول البارحة، فكان هو فاز علينا. مشاهدة ممتعة. هسه نبلش اعرفكم عليهن. اول وحدة اسطوري، ثاني وحدة ممتاز، ثالث وحدة جيد جدا، رابع وحدة نص ونص، خامس وحدة سيء، سادس وحدة فاشل. هسه راح اعرفكم على اليوتيوبرية: عبد الله سلاسك وحيدر علي وروني وكرار الساعدي ومنصور سامي وحسين صادق والقروي علاوي وصلبوخ، بعد علي شاكر، ايان وداني، والاخير انا. فهسه خلينا نبلش في الفيديو. عندنا عبد الله سلاسك. عبد الله سلاسك كلاسيك، اي مو سلاسك، كلاسيك، محتواه full، يعني full full، يطلع كله مغامرات وصيد، فنحطه ممتاز. عندنا ثاني واحد حيدر علي. حيدر علي محتواه زين، فمحتواه اسطوري. فحيدر علي يسوي مغامرات، مو مغامرات يعني، فلوقات وكذا، فحيدر علي نحطه اسطوري. حيدر علي نحطه اسطوري. عندنا روني. روني محتواه الا يخبل، بين يوم بين كل 3 ايام او كل يومين فيديو، فروني يعني محتواه زين، يسوي كله يعني full full اكلات ومشروبات، فنحطه ممتاز ممتاز. عندنا كرار الساعدي. كرار الساعدي هالفترة قام ما ينشر، بس كان محتواه يخبل، يعني كله تحشيش وهاي الواد، بس هو صار له 5 اشهر ما نشر. فهسه شو نحطه؟ نحطه جيد جدا. نحط كرار الساعدي جيد، لو جيد جدا لو نص ونص، جيد جدا جيد جدا، حطه جيد جدا. عندنا منصور سامي. منصور سامي محتواه يخبل، كله تحشيش وهاي فالوادم بتحبهم وتحبهم، فمنصور سامي نحطه ممتاز. منصور سامي نحطه ممتاز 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 ممتاز. فعندنا حسين صادق. حسين صادق محتواه يخبل، بس هو يقطعك يعني هواي يلا ينشر، فنحطه كرار ساعدي جيد جدا. عندنا القروي علاوي. القروي علاوي كله كذب يعني، بس هو الوادم الصقدة مو الصقدة، فهو نحطه نص ونص، محتواه مو كلش حلو. صلبوخ كله مغامرات وهاي، فصلبوخ محتواه full، نحط صلبوخ جيد جدا. صلبوخ حلو محتواه، نحطه جيد جدا، لا جيد جدا. عندنا علي شاكر. علي شاكر محتواه يعني full full، يعني تريد قيمة 0 نحطه اسطوري. عندنا يانو داني. يانو داني full، كله مغامرات ومو مغامرات، للبار يطلعون والحديقة وفلوقات، فيانو داني نحطه اسطوري. الاخير هو اني، يعني اشوف روح احطني لو جيد جدا لو ممتاز، اسطوري اسطوري اسطوري، احط روحي ممتاز. يعني والله شباب قاعد اتعب، تعرف احط روحي ممتاز. فهنا خلصنا اليوتيوبرية كلهم. فشنو رأيكم بالقائمة هاي الحلوة؟ شنو رأيكم بها؟ نشيل القروي نحطه جيد جدا، يعني خطية، بس هو نص ونص. عندنا اسطوري، اسطورة حيدر علي وعلي شاكر ويانو داني، ممتاز ممتاز. عندنا عبد الله كلاسيك وروني ومنصور سامي واحمد رعد من احمد رعد، وجيد جدا. عندنا كرار سعدي، حسين صادق، روني، يارون الصلبوخ. عندنا نص ونص بس القروي، فالقروي راح نشيله نحطه جيد جدا. هسه جيد جدا. فهنا كملت القائمة مالتنا، شوفوها كملت. وهنا وصلنا لنهاية هذا الفيديو. اذا عجبكم خلونا لايك واشتراك بالقناة وفعلونا الجرس. شباب هذا الفيديو لان الفيديوهات قاعد اسويهن حلوات، فيستاهل اللايك والاشتراك بالقناة، و اعطونا رايكم بالتقييم اللي قيمناه. كتبونا بالتعاليق واكتبونا الفيديو الجاي شنو راح تسوي.